أنا
الشاكرون ولبلاسع عطائه تبسط الايدي ويسأل الساكرون تسألك ان لا تدعنا في سعتنا هذه ذنبا الا غفرته ولا عيبا الا سترته ولا هما الا فرجته ولا ضرا الا كشفته ولا قلبا الا شرحته ولا ضالا الا هديته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا مسافرا الا ردته ولا غيثا مباركا الا انزلته يا ارحم الراحمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين ودمر اعداء اعداء الدين اللهم انصر اخواننا في فلسطين وفي كل مكان من ارض الاسلام اللهم احكم دماء المسلمين في سوريا والعراق وفق رجالها العاملين بفيت المرء والدين اللهم ارحم والدينا وارحم شريفنا وارحم العالمين.